واخا تجيبنا تا خريه لا نقبلوها. اول تنقول لك الصراحه، هو دابا ماشي تنقول لك حماق زعما حيتاش كان je le déteste، لا، تنقول زعما عزازين عليا حيتاش قلبهم صافي، اللي على لسانهم اللي على قلبهم على لسانهم، فهمتي؟ فهمني دوك كلامي. هي. فهمتي دابا؟ فهمتك، فهمتك. والله العظيم عزازين عليا دوك الناس، ما كيعرفوا لا نفاق لا كذوب لا حتى حاجه. راه ماشي تحتاج حتى تكون حمق باش ما تعرفش هادشي، راه تكون نيت بعقلك وتعرف لهادشي. ماشي بالضرورة تكون هبيل باش تقول الحقيقه. راه غير نتوما ولفتوا الهبال هما اللي تيقولوا الصراحه، يسحب لكم كلشي. اه والله لا، ماشي ولفنا الهبال اللي كيقولوا الصراحه، ولا بنادم تا خصو يبين للناس راه حمق عاد الناس تبغيه، فهمتي؟ ماشي حنا اللي تنبغيو الحماق ولا حنا. راه دابا الانسان اللي ما دارش راسو دمدومه تيقول انا راه ما غيبغيونيش الا ما درتش راسي دمدومه، خصني ندير راسي دمدومه. ولا الانسان كيتبدل وكيحيد الشخصية الحقيقية ديالو ويتقمص شخصية اخرى باش يعجب الناس. دابا هذا هو المشكل، فهمت؟ كتهضر على راسك دابا؟ لا لا، انا عفوي، انا اللي كاين تنديرو، انا كيف ما كيشوفوني الناس انا ايوا ما كيشوفوني. عرفت على من كتهضري، ما عرفت انا بغا كيما قال له عاوز جملة مفيده، ما فهمت تقلبها. وعندك ويلي مالك تقرصي؟ مالك؟ اسكت اسكت، ما تهضرش عليك انا كاع، انت عزيز عليا. وليش غتهضري عليا انا؟ ما كاينش اللي يقدر يهضر تقول عليا. لي هكا انا بعد لا، مني. غير انا راسي غيطرطق عليا، مولينكس راسي غيطرطق عليا، بعد مني. راه بغيت زعما غير نستافد منك باش ندخلوا في موضوع، لقيت غير أنا كتخربقي. يجي رمضان باش نمشي للعمره. العمرة اش غتمشي تغسلي؟ ذنوبك ولا حوايجك؟